التقى كلام مدينة مع الإعلام المتميز دائما منذر المزكي. الجميل الرائع صاحب الابتسامة والملقة. شو كلام؟ ماكو إنسان يمشي بهذا الممر معقولة؟ ما يقول هذا الشخص قاتل القلب. من 70 مرات تشوفه موجود لأن عنده حب البلدة وينقل الصورة الصحيحة البلدة. ولك شنو والحكي شنو هالحكي؟ ترقبوا إن شاء الله قريبا الشباب إن شاء الله في العراق. بالعراق تغطية خاصة. أول شيء أنا وايد سعيد بتواجدي في الأردن مع نخبة وصفوة المؤثرين، والأردن اليوم صراحة كانت ترسل لنا رسالة بأن كل مؤثر اليوم هو قوة ناعمة، كل مؤثر هو ماكينة اقتصادية، أداة لتحريك الاقتصاد، السياحة، التجارة في كل الاتجاهات. جميل جدا أن توصلنا رسالة نعطي شوي الأدوات اللي عندنا لأوطاننا، لأن أوطاننا تستحق منا كل خير، والأردن بلد عظيم جدا بشعبه ونعرف قيمته ونعرف أصالته، فنتمنى لهم كل توفيق إن شاء الله ومعاهم دائما وأبدا إن شاء الله جميل.